ها ابويا شلونك؟ هلا ابويا، شلونك؟ قاعد تسوي؟ شلونك؟ تقرا شيء؟ اي والله، قاعد اقرا امتحان اجتماعيات. عافية ابويا، مستقبلك هاي هنا يا مواد تخرجت وطلعت. أيوة. بس شدت حيلها ابويا، انت اريدك تشد حيلك. ان شاء الله ابويا، ان شاء الله. ابويا، تظل اقرا بكتيبك. إن شاء الله. لا تطلع بالشارع ولا تلعب، انا رايح للسوق وارجع. تمام. يلا تمام. أبويا. تمام. يلا، انا رايح. تمام. محتاج شيء من السوق ابويا؟ تسلم ابويا. يلا. تسلم. ابويا، اقرا، دير بالك على هاي. مدرستك. هاي. يلا ابويا. يا اقرا يا وجه خلق يا اخوي، طقها بوجي. ها ابويا، شلونك ابويا؟ هلا ابوي. شنو ابويا، كملت شو كاو التليفون؟ ابويا والله كملت غاية ونزلت game بوبجي. عافية ابويا، نزلت اخذت ال game؟ لا ابويا. اي ابوي، اخذت مركز اول. ايش تقرا ابويا؟ والله اقرا اجتماعيات، انه باسل بيها امتحان. شلونك بيها ابويا اجتماعيات؟ والله هو ما منطينا تحاضر، بس انا قرأت الملخصات. عافية ابويا. اي ابوي. ابويا، عندنا هذا شو اسمه، يقول نهر دجله، ما ادري شنو هذا ابويا، شنو هذا؟ هذا اخذناه بالشهر الثالث. ايه. نهر دجله هو ينبع من الاراضي التركيه. ها ذيش. نعم. ما لنا شغل بها ذيش، خارج. لا. أبويا، شنو؟ نعم أستاذ. شط العرب. شط ما العرب. داخل. لا، هذا ما داخل. ما داخل. اي والله. شا ابويا، شنو هالداخل؟ هاي ما عندك شيء داخل بالماده؟ لا، ما عندي شيء، هو كامل. بس هيش تحاضير؟ اي، اي شيء مال يوميا. يلا ابويا، شد حيلك. تمام ابوي. شد حيلك. تمام. ابويا، بعد باكر ايش عندك؟ بعد عندي امتحان قواعد. قواعد. اي ابوي. قواعد. ويا القواعد، تعرفها شنو القواعد؟ قواعد والله مو كل شيء بيها أنا. ها. والله لان المدرس شوي مو زين. ذهب زيد الى البستان، ابويا ايش فيه زيد؟ ايش سوى؟ وين راح؟ وين الفعل؟ وين الاسم؟ ذهب زيد الى البستان. هو زيد مشى للبستان. ايه. اي، زيد اسم. ايه. مشى فعل. عافية. البستان مفعول به. هاي طرقاعة، كان منين اجى ابويا؟ هو منين رايح؟ شو يسوي رايح للبستان؟ لو ما لكم شغل بيه. لا جد، ما لا حبيبي. هاي هي ابويا، عافية ابويا، دير بالك على مدرستك، والله ما حد يفيدك. ان شاء الله ابوي. اليوم احنا نقدم رسالة من خلال قناة يوميات انور وابو حجة، انا والاخ ابو حسون، اخوي الغالي وابن عمي، هواي مقاطع ما يظهر وياي. اخوي ابو حسون، شو توجه اليوم رسالة؟ لو انا اوجهها مكانك. انت مكاني. اخوي، احنا نوجه رسالة من خلال قناتنا، وهي قناتنا ضعيفة وان شاء الله توصل. المهم ويا ديروا بالكم على مدرستكم، صح كتب ماكو ويسوونها عليكم اخصار يومية، كتاب كل شهر كتاب، بس انتم ديروا بالكم على مدرستكم وواظبوا، عندكم اجهزة، بدل ما تسوونها للتفنيخ والبوبجي سووها للدراسة. السلام عليكم ابوي، شلونك؟ سد حقك ابوي، شلونك؟ قاعد تسوي ابوي؟ قاعد تسوي؟ ها اقطعي خرابي. طلع هذا.